الزيت اللي بتقلي بيه كل يوم والسمنة اللي بتحطها على الفطار ممكن يكون السبب في تعب قلبك وانت مش واخد بالك. تابع معايا لاخر الفيديو علشان نعرف الحوار على ايه. نخش في الموضوع على طول، نخش في الموضوع. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ازيك يا صديقي؟ يا رب تكون بخير وبصحة وهنا. اولا الزيوت النباتية هي زيوت تستخلص من اجزاء النبات المختلفة سواء البذور او الثمار زي بذرة القطن او زيت الزيتون. ثانيا الزيوت الحيوانية، ودي زيوت تستخلص من أنسجة الحيوانات زي عندك الدهن اللي موجود في اللحوم والدهن اللي موجود في اللبن. وتقسم الزيوت عموما إلى زيوت مشبعة وزيوت غير مشبعة. أولا الزيوت المشبعة هي زيوت فيها رابط فردية فقط بين ذرات الكربون في سلسلة الأحماض الدهنية. يعني إيه؟ مش فاهم برضو، أنا مش فاهم لحد دلوقتي إيه الزيوت المشبعة دي. بص يا صديقي، الزيوت المشبعة دي في رابط فردية في سلسلة الأحماض الدهنية بين ذرات الكربون. ذرات الكربون يوجد بينها فراغات، هذه الفراغات مشبعة بالهيدروجين. بص يا صديقي من أبو آخر إن الزيوت المشبعة ديت لو سبتها على درجة حرارة الغرفة، يعني مثلا سبتها في المطبخ لمدة 24 ساعة، هتيجي تلاقي إن الزيوت بقت متشحمة ذات كتلة صلبة أو جامدة إلى حد ما. أما بخصوص الزيوت الغير مشبعة فدي زيوت فيها روابط زوجية بين ذرات الكربون في سلسلة الأحماض الدهنية. برضو مش فاهم الحوار على ايه. بص يا صديقي، الزيوت دي فيها روابط زوجية بينها وبين بعض في فراغات، فتلاقي سلاسل الأحماض الدهنية غير مرتبطة ببعضها البعض. طيب أنه الضار والمفيد من الزيوت النباتية أو الحيوانية؟ بص يا صديقي، الزيوت النباتية أفضل من الحيوانية. هتقول لي الزيوت النباتية أفضل من الحيوانية ليه؟ هقول لك إن الزيوت النباتية بتحمي القلب، كذلك ما فيهاش كوليسترول كرخيصة الثمن، كذلك بتقلل من الجلطات وخفيفة في الأكل والهضم والامتصاص. وأنا هنا مش جاي أكرهك في السمنة البلدي وأقول لك إن هي ما تنفعش أو هي غلط على صحتك، لا بالعكس، ده أنا بقول لك كل منها بس كل بكميات بسيطة. وقبل ما تاكل من الكميات البسيطة ديت نتأكد من جودة السمنة، يعني تجيبها من حد أمين إلى آخره أو تصنعها على إيدك. طيب أنا عشان أحافظ على جسمي وأكل القشطة أو الزبدة أو السمنة براحتي، لازم أخلي بالي إن كل 100 جرام من القشطة أو الزبدة أو السمنة تحتوي على 250 مللي جرام كوليسترول، والشخص العادي ليه حوالي 300 مللي جرام من الكوليسترول في اليوم. يعني أقسمهم إزاي في يومي؟ أولا لو هتاكل قشطة أو سمنة أو زبدة، خلي بالك تاكل من 20 ل 30 جرام قشطة أو سمنة أو زبدة، لأنك يا صديقي أصلا بتحصل على الكوليسترول من حاجات كتيرة، منها جسمك بيصنع كوليسترول، منها الشاي اللي انت بتشربه والقهوة فيه كوليسترول، ومصادر تانية زي الجمبري وصفار البيض فيه كوليسترول. ونصيحة مني لك يا صديقي، مش كل حاجة طعمها حلو تبقى مفيدة. اختياراتك البسيطة في المطبخ ممكن تفرق بين صحة قوية أو زيارة مفاجئة للمستشفى. لو عايز تعرف فوائد وأضرار الكوليسترول في الجسم اكتب لي في التعليقات تحت، وما تنساش تصلي على النبي. سلام.